And this naturally, as Albert Einstein once stated, everything should be made as simple as possible, but never repeat simple. To start with, if I ask a question, what are the needs of a human body? The answer will surely be what we have been educated in the primary school: food, shelter, and rest. Maskan كل شيء. But Matthew, in a more scientific study, found that the human being needs 8 principal requirements: food, shelter, rest, sex, security, self-esteem, الاعتداد بالنفس, self-actualization, تفعيل الذات، بمعنى ان هو يبقى له وظيفه في المجتمع وشغلانه الناس بتحتاجوا عليه. and above all belonging، اللي هو الانتماء. حتى في الانيمالز لازم نعمل belonging، اللي ماشي في القطيع بتاعه ما بيسيبوش يعني. Women in particular, in addition to these 8 principal requirements, need an extra requirement in the form of psychological and social support to overcome the extra burden of pregnancy, lactation, and motherhood. That was a paper question or proctoral question, سؤال قوال، بلاش الكلمة التانية يعني، to enable us gain access into our issue, safe motherhood. First slide, please. Next. This table shows us the maternal mortality in Egypt at different periods compared to that in England. In 1935, أيام الملك فؤاد كانت 4.2 per thousand، كانت في الوقت ده بتتحسب بالألف. And in England it was 4.1 per thousand. حاجة عظيمة جدا، يعني احنا زي انجلترا تقريبا. In 1972 بعد الثورة المجيدة صحيح قل الريت، لكن حصل دايفيرجنس او سبلاي اوت كان كبير جدا بيننا وبين انجلترا. انجلترا قلت تقريبا، بقينا احنا 6 اضعاف بعد ما كنا زي بعض. والغريب ان في سنة 1988 النسبة عن الريت عندنا زاد تاني بقى 1.6 في الألف، في حين انه في انجلترا further decreased to 0.1 per thousand. هل الارقام تكذب؟ الارقام تكذب؟ في مصر كل شيء يكذب، حتى الارقام. العبقري الدكتور نبيل يونس في اواخر الثمانينات عمل study to show the magnitude of the problem in Egypt because it actually represents a carnage مجزرة. لأن أنا بسمع إن الماتيرنال مورتاليتي 164 في 100,000، يعني كل 100,000 واحد ست تولد بيموت منهم 164 يعني عدد قليل. لكن الحقيقة غير كده خالص. هو حسبها ازاي؟ هو ضرب هذا الريت في معدل المواليد، طلع عنده 2400 حالة بيموتوا سنويا في مصر من الماتيرنالز، من البريجنسي اند ليبر. قسمهم على 12 شهر طلع 200 حالة في الشهر.
قسمهم على 4 أسابيع طلع 50 حلقة في الأسبوع. يعني إيه؟ يعني كل أسبوع أتوبيس مليان ستات يفترض إن هم في عمر الظهور في الريبرودكتيف ايج من 15 ل 45 سنة، ويفترض إن هم very healthy لأن البريجنسي and parturition are physiologic processes. هذا الأتوبيس بيقع بمن فيه في النيل ومحدش واخد باله. يعني احنا من أسبوع 50 طفل ماتوا في حادثة الأتوبيس في أسيوط. الدنيا قامت ووزير النقل استقال. لو طبقنا هذا المنطق على وزارة الصحة أنا عاوز كل أسبوع وزير صحة جديد. Next one. This is to get an idea about the maternal mortality in different countries, developed and underdeveloped. مش هنقرا الأرقام because these figures are so rapidly changing. لكن يهمني بس إسرائيل في الآخر دي الماتيرنال مورتاليتي فيها 5 في 100,000. 5 في 100,000. ولوكسمبورغ اللي هي 5 قبل الأخيرة البلد الوحيد في العالم اللي الماتيرنال مورتاليتي فيه 0. واحنا بفضل الله عندنا في اسم النسب حاجه الماتيرنال مورتاليتي 0. انا بقول على الاقل بالفضل اللي انا ماسك فيها في حاله ماتت انسان عندنا في اسم، حد يقول لي ما احنا كلنا موجودين اهو، كلنا في الاسم موجودين. مفيش حاجه موجوده، ما بقولش كلام مرسل. كلام المرسل مالوش اي مكان في حالات بتجي لنا من بره. بيجي لنا حالات بتجي من بره كوميونيكيشن كبيره جدا وبفضل الله بتعدي. في ايجيبت 1992 الماتيرنال مورتاليتي كان 174 في 100,000. طبعا هو العدد ده قل جدا دلوقتي، واخر رقم وصلني كان 74 في 100,000. مش عارف الدكتور علي زكريا عنده ارقام جديده عن كده، كان عندي كلها يعني. كان اخر رقم وصلني 74 في 100,000. And although the figure is half, but it still represents a garbage, مجزرة or massacre, مذبحة. Next one. These are the causes of maternal mortality in Egypt. The relative percentage of contribution of each factor differs from country to country. And here in Egypt, still, hemorrhage represents the main crux of the problem. To the right side of the table are the results of avoidable factors in each cause. Hemorrhage, which contributes 43% to maternal mortalities, 50% of cases are avoidable, and so on. Again, I think no case should die of postpartum hemorrhage or obstetric. No case, whatever logistics are deficient. No case should die of postpartum or antepartum hemorrhage at all. Of course, infection with the advent of new generations of antibiotics should not lead to maternal mortality. Even if the patient is septicemic, and the septicemic pregnant patient can be treated, can be managed, and can pass. And if you meet a case of septicemia with pregnancy, what you will do first? You will treat septicemia or induce labor. You have to treat septicemia first, except in one case, when the uterus is the source of infection. يعني الحالة عندها chorioamnions. You should at once deliver the patient. Pulmonary embolism
الشماعة اللي كلنا بنعلق عليها الحالات اللي هي بتموت صدمة. طبعا contributes very little to the percent of maternal mortality 10%. وحتى لو هي شماعة بنعلق عليها الوفيات بتاعت ماتيرناليز مش لازم كل حالة بالمونري امبوليزم تموت. ده الاوفر اول ديث ريت في حالات البالمونري امبوليزم 15%. وفي حالات الماسيف بالمونري امبوليزم 50%. اللي هي المشكلة ايه؟ المشكلة انه في رول once you suspect pulmonary embolism, suspect and not diagnose, you should start giving aggressive therapeutic dose of heparin to the patient until you are sure of the diagnosis. And the gold standard for diagnosing pulmonary embolism is pulmonary angiography. لما تبعت العيان تعمل pulmonary angiography في المنظورة هتكون ماتت. وأنا عايز أسأل سؤال، لو أنا جيت على أي واحد فيكم واديته فول ثيرابيوتيك دوز اوف هيبارين هيجرى له ايه؟ مش هيجرى له اي حاجه خالص. فبليز when you suspect and not diagnose pulmonary embolism وسسبكت ازاي؟ عمليه بسيطه جدا. فكلنا دلوقتي بنشتغل بالبلس اوكسيمتر بيقيس لك الساتوريشن اوكسجين ساتوريشن لقيته اقل من 90 في عيان عندها تكيبني تاكيكارديا شوك سيانوزيس شيست بين اعمل لها بس اي سي جي شيست اكس راي سي بي سي اكسكلود هيمورج على طول. العيانه اللي فيها الحاجات دي تديها فول ثيرابيوتيك دوز اوف هيبارين until you confirm your diagnosis. This is to show the personnel distribution or attribution of avoidable factors in maternal mortalities للبرسونيل نفسه. يعني ايا كان السبب في الماتيرنال مورتاليتي ففي شخص مسؤول عنه، سواء هذا الشخص كان البيشنت او الجي بي او البوستيتيك كلينيك ستاف او الكونسلتنت او الميد وايف والى اخره. حتى الادمنستريشن ليها رول والاذر كوميونتي ستاف وسائل الاعلام والمواصلات والخلافه. انا يهمني في الموضوع ده كله الميديكال بيرسونيل. طبعا الكونسلتنت محطوط انه مش مسؤول عن اي حالات وفيات، ده الكلام الايدي، انما هنا في مصر مسؤول طبعا، لان بقى في فوضى دلوقتي في التركيب بصراحه. هو اول واحد بتسيبه. لا انا بقول لك يعني هو الكونسلتنت هنا مكتوب انه 0%، لكن هو مسؤول لان الكونسلتنت ده المفروض يبقى حاجه كبيره قوي، يبقى موسوعه وعارف كل حاجه. لكن ده مش حاصل هنا في مصر. يهمني بالنسبه للميديكال بيرسونيل افرق بين حاجتين. حتى ده في المحاكم بيفيد الناس كتير. نيجليجنس اند انكومبتنس. والحقيقه ان التفريق بينهم بيبقى صعب جدا في كتير من الحالات. يعني انا لو كنت ماسك مستشار وكيل وزاره في التقرير كان في حالات بيبقى من الصعب تعرف هل الطبيب ده اهمل ولا نتيجه الانكومبتنس والانفيشنسي بتاعته هي اللي موت الحاله. فكليه الطب بتاع الصعيدي اسم الطب الشرعي عمل مؤتمر مخصوص to define medical negligence عشان يعرف الاهمال الطبي، لان تعريفه صعب جدا. ووصلوا لتعريف غايه في الاهميه. قالوا انه الطبيب لم يتوقع حين كان يجب ان يتوقع، ولم يحتاط حين كان يجب ان يحتاط، ولم يتدارك حين كان يجب ان يتدارك. نضرب مثل بسيط. يعني حاله جت لنا عندها هيدراموس، فدخلت الجسم والنايب ولدها وسابها واحد سكن جالها بوستبارتم هيموريج ماتت. ده يدخل تحت طائله الاهمال. ليه؟ لان حاله هيدراموس لازم اتوقع الاول ان هيجي لها بوستبارتم هيموريج. طيب توقعت وما احتطتش. احتط بايه؟ ده دم. طيب توقعت وحجزت لها دم ولم اتدارك في الحاله مبكرا، يبقى برضه هيدخل تحت تعريف الاهمال الطبي.
وانا يعني ببشركم بتيست او رول، هو المفروض رول لكن هم بيسموه تيست كويس قوي، ده في صالح الاطباء مطبق في انجلترا، اسمه بولم تيست. للاسف كثير من الاطباء يجهلوه وده ينفعهم جدا في المحاكم. بولم تيست states that he is not considered guilty. The physician who conducts a certain procedure in accordance with the opinion of a respected authority, even though another authority gives an adverse opinion. يعني لو في اثنين استشاريين حقيقيين يعني ادوا رايين مختلفين، واحد يقول ان هو الدكتور ده مش صح، واحد يقول ان الدكتور ده مش غلط، فالمحكمه المفروض تاخد براي الدكتور اللي قال انه مش صح. These are the factors affecting maternal health or maternal death. Poverty. Actually, poverty is never an obstacle to proper health care provision. وضربين مثال على كده في ولايه في الهند اسمها كيرالا ستيت. كيرالا ستيت دي انا كنت بدرسها وما كانش عندنا يعني معلومات وافيه عنها، لغايه ما سالت طبيب هندي عنها في السعوديه فقال لي دي ولايه في اقصى جنوب الهند تعدادها تقريبا 180,000 نسمه. كان في اواسط السبعينات من القرن الماضي اندرا هاند طلعت قرار بالكويرسيف ستيرلايزيشن، التعقيم الإجباري. وقعد هذا القرار ماشي سنة عقموا فيه 8 مليون هندي. كانوا بيعملوا حاجة اسمها ستيرلايزيشن كامبس في الشوارع. وبعدين قامت احتجاجات ومظاهرات فاضطروا إلغاء القانون وبدأت الزيادة تستمر في السكان. فجت كده الستيت ديت كل المواطنين اللي بيعرفوا القراءة والكتابة تطوعوا، مدرسين وأطباء ومهندسين وكله، وبقوا يعلموا الناس والستات المحو الأمية في حظائر المواشي وفي البيوت وفي الشوارع وفي كل مكان، لغاية ما الأمم المتحدة بعد 3 سنين من بداية المشروع أعلنت إن كيرالا ستيت is the only state in the world in which there is illiteracy. There is no illiteracy. الولاية الوحيدة في العالم اللي ما فيش فيها أميين. كانت النتيجة إيه؟ النتيجة انعكست كويس قوي على الهيلث كير وعلى الكونترسيبشن يوز وعلى الماتيرنال مورتاليتي. فده يبين لك انه كانت كيرالا ستيت ديت من افقر ولايات الهند، ان الفقر is not an obstacle to proper health care provision. هو اذا كان الفقر هيبقى فقر الدكتور مش فقر المريض. ومن هنا بنطالب بالكامل ان شاء الله. Low socio-economic state is a very important item in affecting maternal health. In some African countries, وهنشوف الكلام ده بنفسي, women are looked at as second-class beings. They are fed on leftovers. بياكلوا بقايا الطعام، يعني المائدة بتتحط قدام الرجالة وبعد ما يمصمصوها يدخلوها في الستات دي وياكلوا. كانت عندنا احنا زمان كده. These women are deprived even not from protein or vitamin supply. Even they lack the daily caloric requirement, resulting in malnutrition, inadequate pelvis, and this inadequate pelvis together with early marriage will lead to obstructed labor, vaginal fistula, and it has been estimated that in Africa alone, in the Franco-foreign countries of Africa alone, there is now 40,000 cases of vaginal fistula. These women are renounced by the society and by their husbands, and are neglected, although they contribute about 80% of their production, their economic production. So, taking care of these women will improve their health state and will improve also economic outcome.
poor availability of adequate health services. النقطة المهمة هنا إن adequate health services should be available very close, very near to the patient. لأن التايم فاكتور مهم قوي في حالات زي حالات البوست بارتم هيموريج زي ما هنشوف في السلايد بعد كده. These are the causes of postpartum hemorrhage, primary and secondary. I would like to attract your attention that the most common cause of secondary postpartum hemorrhage, unlike many physicians believe, is subinvolution of the placental sac. The second table shows the estimated average interval to death from onset of some gynecologic or obstetric conditions. Postpartum hemorrhage 2 hours. The most dangerous situation leading to maternal death in obstetrics is postpartum hemorrhage. Antepartum hemorrhage, the average time to death is 12 hours. Rupture uterus, 24 hours. Eclampsia, 2 days. Obstructed labor, 3 days. And infection, 6 days. Just one point I would like to attract your attention. Please don't rush to hysterectomy in postpartum hemorrhage. Hysterectomy, I think, should never be done for control of postpartum hemorrhage. All cases of postpartum hemorrhage can be managed conservatively. You have so different alternatives for hysterectomy. الhysterectomy عمل تراجيديز كتيرة جدا، وعندنا هنا فاجأة جدا في حالة اتشلها اليوترس علشان اكسيدنتال هيموريج من سنين والعيل مات، ودلوقتي الست دي عامله موقع على النت بتدور على ناس يعملوا لها يوتراين ترانسبلانتيشن اللي هو كل المحاولات بتاعته لغايه دلوقتي فين. It's actually a tragedy to remove the uterus for control of hemorrhage. Again. Please don't rush to hysterectomy for control of postpartum hemorrhage. Postpartum hemorrhage, although here in Agri Hospital, our logistics are very efficient, but man capabilities here are very advanced, and we can cope with any case of postpartum hemorrhage, provided early intervention is provided to the patient. Patient can drive. Can drive? Oh, Yes. right. Please, doctor, time. Thank you for listening.